العصر اتصلوا فيي رفقاتي وقالوا لي اعملوا لنا قالب كيك ولقي لنا على البحيرة نسهر سوا. خفقت هالبيضات مع برش ليمون أو برتقال وشوية فانيلا، خفقتهم كتير منيح لصار فوم. بعدين ضفت السكر، الحليب والزيت، شو بدكم بالطرطشة اللي صارت. جينا على المواد الجافة اللي هي طحين و baking powder والملح، وصرت زيدهم على الخليط شوي شوي بالتدريج مع الخفق. وآخر شي تأكدت إنه الطحين اختفى على الآخر، صبيت القالب ودخلته على فرن حامي درجة حرارة 180، ولما طلع الريحة بتشهي. دهنت الوجه بأي مربى موجود عنا أو عسل، ورشيت طبقة من جوز الهند وقطعته. شوفوا لي هالكيكة الحلوة الخطيرة. شوفوا لي شو هي هالشي وطرية و fluffy. Wow يا سلام. الناس الجدعان بس دايما بتشوف وتحس وتقدر قيمة. بس كثير طيب. هي خلط. كثير طيب شيف بيدرو. يسلموا ايديك. يسلموا يسلموا.